اذا تبغى تشتري اغراض فورتنايت لطور co-op، رابط في ال description، ولا تنسون تستخدمون كودي VSL عشان يخفض لكم 7%. السلام عليكم. بداية المقطع حبيت اقول لكم لا تنسون زر ال like. ثاني شيء email top 5 حقي تحت في ال description، ارسلوا عليه لقطات سواء خرافية سواء مضحكة سواء اي شيء من اللقطات اللي تصلح احطها في مقطع top 5 فورتنايت، الرابط في ال description. وثالث شيء للي ما يدري، ترى بث يوميا على تويتش الساعة 9 او 9 وربع كذا او 9 ونص بعد العشاء ابدا البثوث في تويتش مدة ساعتين ونص 3 ساعات، فحياكم الله هناك. اقسم بالله بثوث ممتعة افضل من اليوتيوب بكثير، لان التويتش مخصص للبثوث، اليوتيوب مخصص مقاطع اكثر من بثوث. صح انه يمديك تبث فيه لكن مو مرتب زي التويتش، يعني تويتش مرتب مرة ومناسب مرة انك تبث فيه. فرابط في ال description وبس. اللي ما اشترك يشترك وفعل زر التنبيهات اهم شيء، وفعل زر التنبيهات في تويتش بعد اذا سويتوا follow عشان يوصلكم تنبيه اني انا سويت بث او بديت بث اذا كنتوا نسيتوا. استمتعوا في المقطع ولا تنسوا ال like، وتبون مقاطع اكثر من كذا ابغى اشوف دعمكم الرهيب. بس خليكم على المقطع. okay يميني المحطة. موت. شلت خويه. كفو. okay الان شرات علي. دمجته. okay نزل تحت. خويي شلته؟ عندي ثاني شيل بس امشي. انا ما معي shotgun، هذا القهر. طيحت واحد knock. نزل ولا يضرب اليسار. وين الثاني؟ تحت. وحش. حط هدي من بالله بال revolver. طلقات قد جينا قدامنا. okay والله حشرتني بس يلا. knock. ما الثاني؟ بس تمام. عيني وحش. ايه شفته. قلت هده بس. مع sniper كفو. خويا جاء. ممكن تموت. وحش. okay لا اخاف يجي بس اذا جاء علمني. okay شوفهم تحت. اوه واحد جانا وراك بس. وحش مرة بعيد. قاعد تسوي يا حيونا؟ وين السيارة هناك؟ يا رب بس رب الشيء على طول عشان ما يجي بعيد. ما يبدل اسلحة بسرعة لانه knock. صح خويه فوق. ماشيين. تبي امسك 60 ازرق هذا تحت. وين؟ ثبت لك. لا كله انك طاق. طيب كم روح ذا يعني؟ في ناس جايين بلكونة من جهة البلكونه يعني. هذا واحد تحت. بتجي بيموت ترى. اثنين مو بواحد. معك رصاص SMG ذبلي بالله. بسرعة بسرعة فوق هنا. هذا اللي معي والله. قدامك اليمين. وحش حيموت. وحش. جو ناس ولا انت؟ لا. ازبن. اديت له head بقلبه. راح طاح damage. تعال معي medkit لك، تعال لا تروح، تعال فوقنا اثنين. ها واحد بيصير له knock. كلم لو صح عليك. ليش؟ هاي تحت جنبنا في ناس فوق الجبل. ايه ساتر. اللي سكنه احمر بيموت ترى. okay مشكلة القنابل خلصت. okay هذا اللي طلق عليه فوق. صح انا ما ابغى اطب عشان ذا اللي فوق. والله العظيم تشطيف اقسم بالله. اللي فوق شلته؟ وحش باقي هذا. لا انشرات انت. اوه يحس بمات. وحش اقسم بالله وحش. هم هنا اكيد ورانا. ايوه وين؟ ما اعطيته head. Okay واحد knock. لا انا عليك وحش. Okay والله نقصني شوي للاسف يعني. خلنا نروح zone. Okay لازم انزل انا. هلا بطيحه. انا تحت. ها هو فوقي ولا وين؟ وراك. خويه تحت. ها واحد يسار واحد يمين. اعطيت 35. واحد نزل يمين واحد للحين فوق. اللي نزل بيموت. بدك تمسك اللي عندك. اعطيته head. وين؟ تحتي بالضبط. نزل عندك. انا بخش على ذا اللي عندك damage. Okay كلهم ماتوا اللي بعد عليك. Knock. ابو مارد شوي معليش اذا ممكن يعني. ما مات للحين ذا لسه وهنا. تحت يسارك. لا تموت تكفى. وين بالضبط الحين؟ عليك وحش. وحش. دينا. معي. والله كم kill انت؟ 5. اجل بين الشجر اللي في هناك. اصوابها. خليني اكسر هنا شوف. اوه هنا عندي. يا شيخ. يوه. شوفيلي. والله ما ادري شلون دمجني التدميج كله بس okay. معك medkit bandage شيء ولا افتح ذا ال drop؟ معي medkit. ضدنا واحد. Okay شلت خويته. شوف والله خوي يقابلني الحين. قاعد رمي قنابل الظاهر. انتبه. Medkit بس. Medkit. تبي نطقطق. هو عندي. توني بنط. بس. وحش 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 والله game اقسم بالله جامد. والله متحمس. انا 13.